ليش انتي صرتي مليون وانا لا؟ ليش؟ ليش؟ انا قناتي حلوة كتير، اما انت قناتك بشعة. انا قناتي بشعة يا كلبتي انا. هي انتي وشو فيها يعني؟ لك سحبالي قلت لك وذبحك يا تورا. اعطيني قناتك ولا اعطيني اياها احسن ما ذبحك. ما بحسن اعطيكي قناتي صار لي سنين عم بتعب عليها. ما بحسن ابدا. انت قناتك كتير بشعة، كيف بدي بدل؟ ما بحسن بدل بفيديوهاتك بشعة والما حلوة. لك انت فيديوهاتك بشعة وجحشة وما حلوة، مع انه قناتي ما فيها كتير مشتركين وقناتك فيها مليون. احترمي حدودك يا كلبة. انت جحشة وتقولة وحمارة وما بتفهمي بأي شيء ولا حتى بالأداب. انا قلت لك تبدلي بالقناة بس انت ما حسنتي يا جحوشتي. شو رأيك؟ شو صار فيكي اليوم؟ ما رح تحسني تفكي حالك. شو رأيك؟ حبيتي القصة ولا لا؟ شو عجبتك؟ كأنه خنقة ولا كهرباء؟ بو شو صار لك يا جحوش بسرعة خفتي؟ لا شكلي رح كهرباء، هيك بستمتع أكتر. شو عجبتك؟ كهرباء ولا خنقة ولا شو رح تموت هيك؟ يا حرام ما رح تحسني تفكي حالك يا كلوبتي وجحوشتي. انتي ما بتردي، شو صاير لك يا حرام؟ هيك مصيرك يا جحوشتي يا كلبة. وهلأ صار وقت القتل، رح كهربك عشان استمتع. تركيه لك وهلأ رح أخنقك يا كلوبتي ويا جحوشتي مشان أخلص منك، وما حد رح يخلصك مني هلأ. تم القتل بنجاح.